بهذا الجوار الكبير نرحب بكم مشاهدينا الأكارم، سيداتي سادتي، في عدد جديد من برنامجكم كان كلوب ليأتيكم على المباشر في وقت كل الجزائر تحتفل، وراح نحتفل هنا كذلك في بلاطو كان كلوب بهذا الإنجاز للمنتخب الوطني بتأهل المنتخب الوطني إلى نصف نهائي كأس إفريقيا للأمم. نعم داروها الرجال، قالوا وعدونا انهم ولا واحد راح يحبسهم في طريقهم نحو التتويج. لا غينيا ولا كوت ديفوار ولا نيجيريا كانوا قادرين يحبسوا مسار او مسيره المنتخب الوطني نحو التتويج ان شاء الله باللقب القاري قبل النهائي اللي راح يكون يوم الجمعه ان شاء الله امام منتخب السنغال. تحيه لكم مشاهدينا الأكارم وللجمهور تاعنا. وما زال العقبة الأخيرة أمام التتويج قبل التتويج إن شاء الله بالكأس القارية كأس إفريقيا للأمم. إذن نرحب كذلك بالفريق التقني تاعنا كريم متمور تحت صفقتكم. يلتحق بنا فاروق بالقايد، جمال راشدي، والناس قواوي عسلامة الناس. فاروق بالقايد داروها الرجال، داروها الرجالات. وي داروها وحنا كنا مامنين بهم، ودوما لي زالجيريا فوق الشده ووقت نلقاو رجال معاهم، وحنا كي نلقاو رجال نروحوا افون ما كاش مشكل. حنا كي نلقاو رجال في كتافنا وسيسا داوها والريزولطا ليلا، حنا بكري دوما سي دي زالجيريا من دمهم وكذا، مي ما كاش اللي كان يعطي لهم هذيك الروح هذيك. وان شاء الله هذا 2019 صار لاني اللي راح الجزائر اللي راح ماشي غير في الفوتبول بارتو، ان شاء الله نشوفوا لي فيري زالجيريا اليد في اليد وما كاش اللي يزيد يحبسنا كاع ان شاء الله. جمال راشدي، واش من سيناريو هذا التأهل للنهائي؟ والسيناريو انا كنت منتظر، انا قلتها لك كنت معكم وشفنا الماتش، قلت لكم جيتي تري كونفيون مالغري يعني لا كومبلكسيتي تاع كيما يقولوا تاع الماتش واحد، ولكن جيتي تري كونفيون. دخلت لنا شويه الخلعه بنجح هبلني انايا هبلني، ولكن شبح الحمد لله. هو شبح الحمد لله. ليسونسيال هكذا تجيب لنا خير جمال راشدي. لا ما فهمنا، هبلني حب طلع عليا طونسون، انا شويه بيرتوندو زاد طلعت انكور، ولكن الحمد لله لو بلوز امبورطون سي ربحنا وتكاليفينا الحمد لله، وحتى واحد ما ينحينا لا كوب ان شاء الله. تفضل. الحمد لله رانا فرحانين بلا فيكتوار. سسبانس ما خلاص من الماتش تاع الكوت ديفوار، سسبانس حتى البينالتي واليوم حتى لا ديرنيير مينوت حتى الطون اديسيونيل وين كان سسبانس. مي فريمون سي دي زوم، سي دي غلادياتور سو التيران اليوم كامل. كاين دي غلادياتور سو البلان فيزيك كيما اللي بالعمري ماندي قديورا فيغولي، وكاين دي غلادياتور سو البلان تكنيك اللي محرز اللي بالناصر اللي اني فريمون عندنا فريق متكامل وفري لي زوم اليوم. Very well. Karim, on est fiers de ces joueurs, on est très fiers de cette équipe pour le match qu'ils ont fait, un match énorme. Voilà, c'est vrai. Et comme l'a dit Jamel, il était très confiant, mais moi, avec Lunes, c'est vrai qu'il faut dire la vérité, on s'inquiétait un petit peu pendant le match. Parce qu'on avait tellement d'occasions, on s'est dit, en général, quand on a tellement d'occasions, après sur un fait de match, on se prend un but, et on peut perdre sur un petit fait, match sur un petit détail, comme le penalty. C'était le cas, voilà. Comme le penalty, et au final, ils ont cette fois-ci encore montré beaucoup de morale parce qu'ils n'ont pas lâché après le but. Ils ont continué à jouer, à se procurer des occasions et la cerise sur le gâteau avec un coup franc magnifique. تاع لا جراند تاع شكون؟ تاع لو ماتر جوي محرز كي البوت تاعو الاولاني جا من عنده وزاد له الاخر. ميم سي نا با في غران شوز يعني بوندون لو ماتش، مي تو فوا لا جراند دي غران جوار. جمال محرز ما نشوفوش بالك هذاك لو جوار، مي هو لو ستابيليزاتور تاع ليكيب. هو كل شيء كي تشوف محرز صحابو كيما كاش وين يروحوا المحرز يفوا محرز يشد البالون ليكيب كاع تستراح. هذا هو جوار. اليوم رياض محرز، اسمح لي فاروق، اليوم رياض محرز ربما على حسب رايي المتواضع بطبيعه الحال حسم لقب يعني اليوم جاب البالون دور افريقيا. البالون دور افريقيا اليوم جاب البالون دور افريقيا. حنا ما نحققوش، حنا نعطوا له كلش والله العظيم، باسكو حنا نعرفوا هادو
عندو تمت بالون دور فيها شويه كذا. نو حنا بالون دور حنا محرز خلاص دا كلش. نعطوا له بالون تاع الديامون هذاك. عبالك اون فوا تقدر تدي بالون دور جمال وما يحبوك الشعب ديالك. باسكو صرات هذه محرز دا بالون دور افريكا والناس كانت كيما كان دروغبا نعم. تولي اللور جامع خويا محمد زهير كاع كان بزاف الناس كانت كريتيكي محرز وماشي محرز تاع نو حنا كي ربح الشعب دوكا عاود ولا دوك محرز كي شاف الشعب يحبو يصدونافون خويا باش لحقت محرز 90 مينوت دير دي زاكسيون كيما هادوما كونتر لو نيجيريا ليكيب كانت فيزيكمون بدات نقولوا ماتوا. هاو الهدف سي با اسمع لي كرون هادوما لي كرون جوار في لي مومون كيما هادوما لي مومون لي باسكو كان رحنا بعد شهر بيت تاع الكوسموس الله العظيم كان رحنا بعد شهر لي برونوغاسيون كون رحنا لي برونوغاسيون جا ما بالك راح تكون شويه علينا ان بو ديف مي خويا خدا ديسيزيون كيما هادية هنا ان فري كابيتان وهذا هو الكابيتان ماشي كابيتان تاع اللي يقول لك دار كابيتان باسكو اسمه محرز سي لوي ليكيب واش ماشي غير برافو تقدر هادو كان قلت لك كان مساكنهم الجماعه كاع حبوا يروحوا لمصر كاع نروحوا ونجيبوهم معنا ونجيو بصح نقعدوا هنا نستناو هايا خويا. الناس كواوين اليوم مرة أخرى يعني كونفيرماسيون للمنتخب الوطني أنه في هذه الدورة كاين منتخب جزائري وباقي المنتخبات. يعني منذ بداية الدورة ما شفناش منتخب يلعب بالقلب بهذيك الطريقة بهذاك الاندفاع بهذيك الروح القتالية كما المنتخب الجزائري. ما شفناش منتخب أبقى على نفس الريتم منذ يعني المباراة الأولى حتى مباراة الدور النصف النهائي. يعني اليوم الفريق الوطني بين أنه أحسن فريق في هذه الدورة. اليوم جو بونس سي اون كونفيرماسيون باسكو كامل الفرق يتكلموا على المنتخب الوطني ويقول لك يقول لك لاعبين يلعبوا عندهم برجوليه فوق ارضيه الميدان عندهم الروح الوطنيه عندهم روح المجموعه. نظن اليوم سي لا كونفيرماسيون تاع هذا الاشياء اللي يهضروا عليها وسورتو وين نشوفوا واحد كيما قديوره فريمون افيك سوناج ولا لي كريتيك اللي يهضروا عليهم قبل ما يجيبوه. اليوم كي نشوفوه المقابله اللي فاتت جرا ستانغري جرا براسك 14 كيلومتر سي لو نيفو. دونك اليوم سي اون كونفيرماسيون وين او ديبي راحوا قال لك نربحوهم كاع يبربحوهم كاع ميم السينيغال يا اخي لعبنا اون فينال بصح ربحناهم دونك ربحناهم كاع اون ميريت سات بلاص اي اون ميريت لا كوب دافريك ان شاء الله. سيت جينيراسيون mérite Karim Tmour de rester dans l'histoire, dans les annales du football algérien. C'est une génération dorée. Il n'y a jamais eu autant de qualité dans notre équipe nationale. Et le truc, c'est que c'est pas juste de la qualité individuelle. Et là, ils le mettent tous au service d'un collectif, avec un entraîneur qui, justement, a su rassembler toutes ces forces-là pour une même cause. Et voilà le résultat, et tout est mérité. Le match, la victoire, elle est méritée. Normalement, c'est 3-0. Oui. Il y a eu tellement d'occasions franches. Dans le jeu, il y a eu la maîtrise, il y a eu une maîtrise de l'adversaire. À aucun moment, on a pensé que voilà, il pouvait être dangereux juste sur des faits de match. C'est à chaque fois ça la crainte. Un petit coup franc, un coup de pied arrêté, un corner. C'était un peu la crainte. Mais sinon, c'est amplement mérité sur toute la compétition. Il reste une finale. Il ne faut pas s'enflammer. Il y a encore une finale. Le Sénégal, ils se préparent, ils veulent leur revanche. Mais là, on peut s'enflammer, mais les joueurs, non. Ouais, nous, on s'enflamme. Mais eux, on a le droit. Ils ont le droit un peu de savourer ce soir, mais à partir de demain, il faut qu'ils se reconcentrent. C'est un jour de récupération, Inch'Allah. Je crois qu'ils vont recharger bien les batteries. Ils nous refont le même match. ماتش دلاني السنغال نعمر بزاف. جمال راشدي قبل ما نبداو البرنامج تلقيت اتصال وين واحد متتبع يعني تاع الحصه تاعنا تاع كان كلوب قال لي انه جمال بالماضي يعني في 10 شهور منذ يعني في هذا لا بيرفورمانس في هذا المشوار في هذه النتائج اللي حققها مع المنتخب الوطني قدر يرجع الاتحاد الجزائري لكره القدم. كل واش خسر الاتحاد على دراهم اللي ترمات على الكراز، دراهم اللي ترمات على الطاقم الفني اللي جاء بعد الكراز، حتى وان كان يعني نحترم كل الناس مع الكراز برابح مجر بكل الناس اللي خدمت على راس المنتخب الوطني. اليوم جمال بالماضي يعني بفضل المشوار هدايا كيفاش راح الاموال اللي راح تدخل خزينه الاتحاد الجزائري لكره القدم. اليوم بالماضي هو اللي يعني خمم على الاتحاد الجزائري لكره القدم ورجع لهم شويه دراهم اللي فسدوهم. شوف انا اونيتمون يعني في امور كيما هذو ما نهضرش كاع الدراهم. قد ما قدرنا خسرنا
ان تيت دو شامبيون دافريك فو تو لارجون دو موند اونيتمون باسكو عاود رجعنا الهبه عاود رجعنا الموقع تاعنا في الكوت افريكان سي ولا نديوها لا كوب دافريك ان شاء الله on va disputer la Coupe des Confédérations, on va jouer contre les plus grandes équipes du monde. Donc c'est pas حاجة صغيرة محمد. الدراهم اللي خسروهم زتشي وجمعتو في لي زيستوار دونترينور مع واسمو مع الكاراس ومع ماجير سي كيك شوز دو لوجيك ان كيلكو سون باسكو جابوهم ما قرداوهمش والحمد لله اللي ما قرداوهمش اونتر بارونتيز لازم يخلصوهم. ماتنون جمال il a ramené l'honneur pour l'Algérie. C'est pas une question d'argent. Il a ramené l'honneur et ça n'a pas de prix. Honnêtement, ça n'a pas de prix. Alors, je suis très ému. Je ne peux pas parler à Omar Kimado parce que je suis encore dans le match. La غالب. مازالت لا فينال. خبينا شويه دموع. جمال رشدي خبينا شويه دموع لا فينال من فضلك. خبينا شويه دموع. سلام. قلت لك جمال نقولوا له والله العظيم عباك إلا بخي ان ريسك في لي 23 جوار اللي الناس كاع جات كونتر عليه اللي ما تديش انت بن طالب ان غلام ان تايدر من بعد جاب دي جوار واحد اخرين اللي قديو اللي الناس كاع كانت شافاتو سي بون ان سليماني اللي ما لعبش بزاف الناس كاع طايحه عليه خويا فرق الخير لو كان جا ربما مدرب واحد اخر حتى يدي قديوره ويدي اسلام سليماني ويدي واحد اخرين لو روندمون ما راحش يكون هكذا فرق الخير. نو واش بيان سور هذا قلت لك هو باش الى بخي الريسك هدايا على بالو واش دا على بالو دا دي جوار اللي يثق فيهم على بالهم هما راح يرجعوا له هذيك لا كونفيونس باسكو ان جوار اللي تكون انت ديزيد فيه تكون ما كاش تشوف روحك بلي ما كاش في لي 23 بعد يجي ان بالماضي افون سيغمون يكون هضر مع هذو لي جوار باش افون لي تما كان معاهم ان ديسكور خويا لي جوار هذو يسدون افون بلو ميور جوار حتى اللي يقولوا جوار لو جان كاع بالنصر اللي الناس ما كناش ديكوفرينا نشوفوا في الشامبيونات الايطالي ميم ليكيب اللي يلعب فيها بالنصر اللي راح يمضي مع ميلان اسي بعد كاس افريقيا وراح يشارك مع في اول مباراه والله غير في يوم 3 يبو جوي نيمبورت كيل كرون كلوب هذا بالنصر دوماج بوغ قديورا لاج اللي ميم قديورا ما تقدرش بن سبعيني اللي كنا خايفين دار ان تورنوا اكسيبسيونيل لا ديفون زفان هضروا عليه البارح الناس اللي بالك ما تعرفش فوتبول حنا نعرفوا فوتبول ونعرفوا ان جوار اللي يدخل في ان ماتش اللي يكون شويه تدخل رومبلاس عطال سي با ومن بعد تلعب عندك 48 اور tu vas jouer c'est pas le même match c'est pas le même match الاول الناس تدخل في ان ماتش كذا تدخل سي ميم تكون ان جوار اكسيبسيونيل دون ان ماتش تدخل رومبلاسون تقدر يتبحر لك الماتش مي دون 48 اور جوار اللي لاعب في لي غران كلوب في اون فرانس لاعب في ليون لاعب في غان لاعب لا انا جيتي كونفيون قلت لك محمد انا اللي قلت لك ما يبدلوش وزفان va faire un grand match à l'aise parce que c'est un joueur ou un groupe un Ben Nasser اللي لو جونو ديالو كاع بونديه ميم لا سيونس دونتينمون البارح وتشوف لو ماتش اللي دارو نو تقول هنايا تو بوز ديك راسي ما سي با نورمال وان جمال بالماضي لي 90 مينوت لي جوا شفنا دي جوار اللي بداو حسينا بلي عياو il n'a pas fait de changement c'est pas normal هذا جمال بالماضي لازم قلت لك الناس تولي تقرا عليه دوكا ولا يعطينا لا لوسات لا يمدها لي جوار ولا ما نضربوهمش بعين والله ما محمد ليكيب هذه قلت لك انا عندها يسمى قلت لك حنا يبعثونا يحطونا في لا فينال ويجيبونا لا ميور ايكيب ياك افون كو ديفوار قلتها لك قلت لك يجيبوا لا ميور ايكيب تاع تورنوا نتلاقاو معاهم في لا فينال ويقدروا ميم يديروا اون سيليكسيون ويجيبوها لنا بيناتهم يتفاهموا يجيبوها لنا كالكو سوا باسكو خويا عباك شحال عندي ماتش فوتبول هذا ميم اون كلوب كي تكون تلعب مع ايكيب تشوفها باللي هي ناسيون فوتبول ولا نيجيريا بالاسامي 90 مينوت حنا ناتاكيو في الكون ديالهم صح وهما يستناو في لي برولونغاسيون هما حابين يروحوا محمد ناتاكيو في الكون ديالهم عبالك هي نورمالمون يريكيليو يستناو لي برولونغاسيون عندهم هذيك 5 مينوت اللي يروبوزيو فيها لونطرينيك هذاك واش كان محمد الاول الناس واش قلت له انا في واحد لاكسيون كنا نشوفوا كمل قلت له ما كاش نلعبوا نماركيو الحمد لله
نو انا صدير فير لا فان نو الولات هذاك هو كار اللعب وي تلعب لا بلي دونس مازال عندنا نص ساعه واش فهمتنيش دون قلت لك لامبورت في كلوب ولا في انكور كي تكون هكذا وتشوف روحك تولي جيري اللي تروح لي برولونغاسيون ولا لي بينالتي مي هما قلت لك لازم جمال يعطينا لا لوسات هذه تاعو لو يديرها في لي جوار في انتظار انه نسمع باسكو هادو لي جوار شفناهم يلعبوا افون ما كانوش يلعبوا كي نهضروا على جبل الماضي جو بونس هذو لي جوار هذو كانوا كامل مقبل مع لي زونترينور بصح سو البلان تكنيك سي لي ميم جوار دونك بيان سور مي من الكوتي الروح من الكوتي الروح تاعهم ليسبري ماشي هادو هما اللاعبين اللي كنا نشوفوهم افون دونك جمال بالماضي عرف كيف يخدم سو البلان بسيكولوجيك انا جو لي تير شابو سو البلان بسيكولوجيك ردهم هكذايا وين فريمون ان جروب سودي فوالا سي جو بونس انا الجروب اللي راه بحكي على الماتش هذوم سي الجروب باسكو لو كان تكون دي زانديفيدواليتي كيما كنا مع افون جو بونس با كون نديروا هذا الباركور الناس قالوا روح المجموعه هي اللي تخليك 90 دقيقه كيما قال لك فاروق القايد ميم دي فوا عباك شنو لي زانديفيدياليتي واش دار محرز في لاكسيون تاع واش دار في البروميي بيت واش دار في الكوفرون هذاك هو نسحقوا واحد انديفيدياليتي نسحقوه تماك سي البلان تكنيك نعطيك صحه تماك هذا هو هذه لا ديفيرونس تاع ان كرون جوار لانديفيديال اللي يديرها لنا نسحقوا انايا كي يدير لي طاك باس تاع بيوت ماركي بيان سور نو ماشي في لو ماتش تبدا دير لي هذيك دريبلي وحدك ولا مي الروح تاع محرز سينو محرز يديفون محرز اللي كدا ياكروشور محرز المارك صافي بو صافي شحال لا ما شفناش محرز هكذا واش راني نقول لك انا لونترينور عرف كيف يعطيهم كما قلت انت لي زانغريديون الانديفيدياليتي في الصح عنده دارها لهم جماعه يقول لك لازم نستعملوا لي زانديفيدياليتي في الكوليكتيف بور لانتيغي تاع باش لو كنت دير تولي انديفيدوال وحدك دون زان ماتش تولي ان ايغويزم ما تباسيش تولي دير دونك نو سي با سا لي زانديفيدياليتي كيما البيت تاع اليوم كيما البيت تاع اليوم كريم جمال وفاروق تكلموا على لا نوفيل ايماج تاع المنتخب الوطني تاع ليكيب ناسيونال لونفيرور تاع المنتخب الوطني on l'a senti dans ce début de match, on l'a constaté, une équipe nigériane qui avait du mal, qui avait peur de cette équipe algérienne. On les a sentis forts, et ils ont dégagé cette force dès le début du match. Le Nigeria, ils étaient... On s'attendait à une équipe vraiment très forte du Nigeria, mais franchement, la Côte d'Ivoire était supérieure. En tout cas, c'est les joueurs qui ont rendu ce match facile. Il ne faut pas croire que le Nigeria, ils sont faibles. Ils sont très forts, mais eux, ils ont élevé leur niveau. Et quand on parlait un peu d'hier de gestion des émotions, ils étaient très, très, très solides psychologiquement. Ça, c'est le travail du staff technique qu'il faut reconnaître, les avoir bien préparés psychologiquement à tous les scénarios possibles et à rester concentrés dans le match. Et à aucun moment ils étaient déstabilisés ou quoi que ce soit, ils sont restés, ils avaient leur objectif, ils jouaient au ballon. Il n'y a pas eu de, comme on a pu voir contre la Côte d'Ivoire après une mauvaise passe, des larmes, on a vu des larmes avant la fin du match. À chaque mauvaise passe comme ça. Non voilà, ils avaient le bon état d'esprit. Et voilà, il y a tout. La seule, s'il y a une critique à faire, c'est les occasions, les mettre. À ce genre de match, il faut être un petit peu plus efficace. صحيح لانه 4 ساعه لعب جماعه 4 ساعه زوج فرص تاع زوج اهداف يعني محققه ما كاش كيفاش تعطيهم تاع بونجا. اون اوري بي توي لو ماتش كنا نقتلوا الماتش والله العظيم كنا باسكو هذه ليكيب ما كانش في المستوى تاعنا حقيقه يعني كنا نشوفوا مام مع الاخر بوسيسيون دو بالون ما خير منا ولكن اون تيرم دوكازيون ما كانش حاجه كبيره ما داروا اون اوكازيون فيزيونومي تاع الماتش هذيك طلعت فوق البار هذيك ولا هذا ما كان حنا اون سيكري با مال دوكازيون زوج تاع بونجح يعني بعد لا دوزيام ما طلعش من باراسول كان طلع راسو يلوري بلوز انتيليجون كان يطلع راسو يماركي بون نو مي لو بلوز امبورطون سيك ماركيناها لو بلوز امبورطون ربحناها هذا هو البلوز امبورطون هنا تعرف لونترينور لو رول تاع لونترينور ان بونجح اللي لالجيري بالك 40 مليون كاع حبوا يخرجوه هو ما خرجوش صح شوف ان جمال ما يفشلش ان جوار طالوا خلاه يكمل لي 90 مينوت عادي وكملنا لي برولونغاسيون يزيد له بالك كدا باش مام لو جوار صراحه سيتي ريسكي شويه. انا شوف واحد نجيك من الاخر اقسم بالله غير جيتي كونفيون بونجح يلعب على باسكو بونجح فيه ان كرون طرافاي يلغى ايرات ما يماركيش بصح سي با دوني تلحق شاك فوا كونت دي كرون جوار كيما هادو تلحق وتإليميني دي جوار والله غير سي با فاسيل. تخطف الكره حتى تسجل سي فري كريم tu crées des occasions
سي با دوني وي الى غاتي لا الى غاتي نو لاكسيون الاولى تاع لو سونتر لا تاع الخدمه تاعو اليوم ما شفناهاش بزاف ماشي سي كيما جمال ديفوار جمال لي دو اكسيون تاع اللي هضرنا عليهم سي سيتي ان اوتر جوار ما يديهمش الاولى ديك تاع لو سون تاع بلايلي لا سورتي ديالو وين كان صح ما ضربش البال مليح ولا دوزيام اللي داها له الديفونسيون هكذاك ان جو واحد اخر بوتيتر ما يكملش يروح يديها له شفنا ايرات ويخدم ستادير فاروق حب يقول لك ما ماركيش يباز يوزن في الدفاع يقلق الدفاع مي احنا كنا ماذا بينا نقتلوا الماتش والناس نقول لك علاش بوتيتر جمال اخويا ترميلو البالون كي ترميلو تكون ترمي البالون يحبس عنده يحبس لا هو ستان جوار عنده ان بوا في اسمع كي تمدلو البالون تحس باللي كدا مي معليش انا شوف انا راني مع بونجاح ومعهم كاع لا ما فهمتنيش الناس قلت لك انا فاروق ماناش ضد بونجاح انا بونجاح راني كي جنب الماضي ما نخرجوش ستان جوال اللي امبورطون في الليغا علاش ما خرجوش فاروق مازلنا يخافوا على البرولونغاسيون ما عندناش كاع باسكو سي بي هو ابارامون كي شفنا حنايا قديوره قال له نزيد 5 مينوت شفناه في الشاشه قديوره ما خرجوش قال له 5 مينوت على 75e c'était جو بون على 75 non c'est avant je crois 77 78 قال له نزيد 5 مينوت باسكو هذا الشيء هضروا عليه من قبل تدير سو البلان فيزيك قديوره خدم دونك تفهموا 3 مليون تيران على بالو شحال يشد يمدلو سينيال قال 80 بصح قديوره مع الماتش سي سور باسي هذيك لافاتيك يعني تغلب على لافاتيك تاعو وكمل المقابله اراده فريمون سي جابا وما نساوش بلي فيغولي لعب بليسي بن ناصر لعب بليسي تما كان يكون ريسك يقدروا يخرجوا لك دو جوار 3 جوار ميليو تيران اللي كانوا هما القلب تاع ليكيب جوستومون لا بون نوفيل يا با دو كارتون يا با دو كارتون فوالا يا با دو كارتون من جوار لا فينال tout le monde va jouer c'est magnifique. Et ça sera cette équipe qui va redémarrer normalement. Je crois pas ان شاء الله ان شاء الله attention la finale ça sera pas le match تاع السنغال اللي لعبناه في لي بول ça va être un autre match فينال كيما قال لك بالماضي قال لك لازم تربح ما تلعبش بيان سور سكيلا دي لوي ودائما في انتظار نسمع بالماضي جمال بالماضي اللي ان شاء الله راح نسمعوه على المباشر خلال الندوه الصحفيه. احنا لعبنا بزاف لي كات لي شحال لعبنا 3 4 5 ماتش 6 ماتش لي 6 ماتش لعبناهم معليش لا فينال ما نلعبوش نورمال ما نلعبوش الماركي وبرك اون فا غاني نجيبوها لعبنا الاخرين لعبنا كاع دومينينا كاع لي زوتر انا خبيو في بونجاح في لا فينال 12 بوت والله العظيم ما بالك هو قال لك انا نجيبها سصرا فرق ما نربحوا ما نلعبوش سصرا با لا سوربريز هذا باين باللي احنا اللي مايور لعبنا بزاف فوالا اوني باسي با لا سوربريز لعبنا بزاف لا جماعه لو نتكلموا انديفيدوالمون على اللاعبين باغ اكزومبل اون ديفونس كريم زفان il a fait le match il a fait son match il fallait match sans bavure moi je m'inquiétais pas trop je m'inquiétais pas avant le match il a été costaud il a fait son match et donc voilà il y a vraiment non mais tous les joueurs ont fait leur match et après ils sont passés individuellement ils ont tous même fait des grands matchs je pense tout le monde a rempli ses consignes et ça a été très discipliné tactiquement beaucoup d'énergie beaucoup de générosité c'était c'est beau de voir notre équipe nationale comme ça وي شفنا كرون بولحي اللي كان في لي سورتي ديالو الاز لا ديفونس سون فوت لي كات برافو علاش قال لك الناس حب تبدل ما تبدلش انا تبدل انت لا شارنيه سونطرال سي با نورمال انت كيما تكون ما تعرفش فوتبول وكذا تنحي هذا علاش تدي زفان باش زفان يقعد نو زفان سي جوار دو كاليتي سي جوار اللي قلت لك الناس حقرينو برك هذا ما كان نو بصح جماعه انت كي تكون ان سيليكسيونور تدي لي قلت لك لي 23 تدي لي 23 ميور انا كي والناس يلعب مع البوست ديالو والناس كي يحبس انا نلعب ماشي ندير قال هذا لا بريكولي بجمال الي فاروق سي لوكازيون تاعي نو محمد ان اونترينور لازم انا ديتها 2 زاريير دروا جاسوم يروح واحد يتبليسا ولا يتسبوندا دوزيام هو يدخل سينو ما نديش ندي انا اتاكو عندي ان ميليو تيران بريكولي به نديرو اريير دروا قلت لك لي ميليو لي 3 ميليو تيران عبالك واليوم تحبوا تكرا ما كاش 100% فيغولي ما كاش هو فيزيك بصح يلا فيها ان كرون ماتش من بالنصر لو بتي هذاك سي هذاك خلاص هذاك هو الشوشو ديالك ان بيجو خويا وقديورا سي فري قديورا يا قديورا عرفت شنو قادر عليها قدي
ومن بعد انا لا لي داطا جامع اسمح لي ولا غير 3 تكنيك 3 جوال بيتري تكنيك واش يديروا القدام مرحبا. انا شفنا كي يحب يديرها بلايلي يعطي لهم انا جو بونس عطاهم لا ليبرتي لونترينور لي 3 كي بلايلي كي يحب يروح ياكسيليري يفي لا ديفيرون وي لوتر. والهدف الاول لا باس تاع بالليلي منين جات لا ولا باس اللي عطاها البول اللي عطاها البول جاه عباك دا واحد لا كونفيونس سبحان الله عبالك انكروياب هذا ما في تونس. جمال تكلم على لا نوفيل ديمونسيون تاع المنتخب تونس لونترينور ديالو نوفيل ديمونسيون تاع اللاعبين انديفيدوالمون. جمال لونترينور معلول ولا نبيل معلول هضر قال لك جامي شفناه في ليسبيرونس جامي شفناه محرز. انا ما جامي كنت باسكو ان جوال اللي يلعب عند بيب غوارديولا تقدرش تكريتيكي. انا بور موا انا ما غادي ما بعاد عليا نقدر نشوف ونتبع ما نقدرش نكريتيكي باسكو شراه ب 70 مليون هكذا يلعب مع هكذا دي كرون جوار 70 مليون اورو ماشي تعدينا. قلت لك تما ويلعب افيك دي كرون جوار ماشي وليد حومتو جمال محمد ما تقدرش تكريتيكي تحضر هكذايا. وبولجاح ستان بيلدوزير خويا اقسم بالله العلي العظيم مانيش كنت باسكو نورمال انا ماذا بيا يقعد غير هو لافونسون تاعنا نيميرو 1 وبعد يجي سليماني يجي ديلو. فاروق مشات لنا يعني ضيعنا بزاف الاعداء يعني عدد كبير من الاهداف ضد منتخب كوت ديفوار مشات لنا مع نيجيريا مشات لنا ما لازمش نضيع اهداف مثل هذه. يا محمد يا اخو عباك كي تتكون تحس بهذاك جوار بنزيما في الريال دو مدريد راتي الناس كاع كونتر عليه سي بنزيما عنده ان بوا داخل ليكيب. انت حنا نلعبها كنسيبورتور بالك بصح كي تكون تحس كي يكون معك راك تو سون لو جوار تحس به بلي هذا الجوار نتكلوا عليه تو مومون يعطي وحده يقدر يخرجها لنا تروح تحس به. وهذه عنده لونترينور عنده الثقه في هذو لي جوار ما حبش يبيرتير بالجروب قعد هما على بالو بلي عنده ان سليماني ستان بيتر ستان جوار دو كاليتي اللي يقدر يجيب البلوس مي ما تقدرش تبريزي ان بونجاح ابخي اللي واش غلطه وكذا عباك تفشلو خليه ويجيب لا فينال مازال 90 دقيقه ولا 120 مينوت يدبر راسه ونجيبوها. بونجاح انا سمحنا لك زيد دومي فينال روح لا فينال. شكرا لك فاروق بالقايد. راح نتوقف مع الصفحه الاشاريه مشاهدينا الكرام بقوا معنا.